هي فاش انا خرجت من السبيطار جيت لقيت عنده البوليس. انا اول حاله ماتت صافي، ديك الساعة صافي بداو تيسدوا ليه. يعني نهار الجمعة كانوا عنده هو الاخر. قعدوا وليداتي قعدوا تقريبا 4 ايام في السبيطار، تاخذوا العناية، كيضربوا لهم الفاتح نتاع les antibiotiques، microbes، السخانه، ردان، يعني الحمد لله. المهم انا منين شفت وليداتي بخير انا ماشي مشكل، تنقول انا الحمد لله. انا في نظري قدر الله ما شاء فعل، هو راه انسان ظريف ودريويش صراحة الله، كلشي كيشكرو ولكن ما عرفتش اش نقول. حيتاش هو عند البوليس قال لي سمحي لي عافاك سمحي لي، قال لي راه هي المايونيز اللي دارتها بيا، هو قالها لي بفمو زعما، ما قال لي عافاك سمحي لي اختي راه هي المايونيز، حيت قلت ليه كنتي بتقتل لي وليداتي جوج عوينات اللي عندي، قال لي عافاك اختي راه هي المايونيز اللي دارتها بيا. هو بقى فيا الصراحة الله، والله يفرجها عليه. حنا ما زعما حنا الحمد لله من الله طولنا عمرنا حنا كنطلبوا ليه الفرج، مسامحة والله مسامحة الحمد لله، حيت هو عرفناه ماشي في نيته. كما كيقولوا الناس كان شي خطا في كيتشوب ولا مايونيز حتى لهذا الشيء اللي وقع اللي ولاو في 5 الوفيات. ايوا حنا تناكلو عندو ديما، ما عمرو وقع لينا شي حاجة. ملي كان تيجي الكروسه ليه هو عنده داكشي زوين كلشي. وكنا هنا نهار وقع هادشي كنا هنا عادي، جاي الناس جايين تيتقداو عادي بحال ما كاين والو كاع، كانت عادي، كانت داكشي عادي، كل واحد جاي تيتقدا حتى الغد ليه. عاد كاينين شي وحدين جاتهم حاله تاع التسمم، كاين اللي مشى للسبيطار، كاين اللي مشى عند الطبيب، كاين اللي مات، كاين واحد الدري صغير حيد كاع سميتها. بنادم عاوتاني كيبدا يبيع لك ديك النوع ديال الساندويشات عشوائيين، فهمتي، كور وعطي العوار، وما كاين عاد التسممات في المغرب، واللي بانت له شي واحد يعمل كروسه من راه فيها شي ليمون، والمغاربة عاوتاني كيتسيبوا على اي حاجة. على العموم حديو كركم هاد الساعة الله يرضي عليك. هذيك الطريقة كيفاش يتقاد هذاك الشيء، هذا الشيء راه خطير، هادشي اللي تياكل المواطن. كذلك يعني عدد ديال هاد الناس اللي تيديروا مراقبة، راه ما يمكنش مدينة مراكش مدينة سياحية، مدينة كبيرة اللي تتوفر على عده يعني مطاعم وعده، راه 6 الناس ولا 7 الناس مثلا كاينين، راه ما يمكن جامع فينا بوحدها ما يقدرش مثلا يوفروا فيها المراقبة. ناهيك على المحامي، وناهيك على كيليز، وناهيك على يعني راه كاين خلل هنا اللي خلل اللي هو صعيب. وهذا قطاع اللي هو قطاع الصحة، راه قطاع اللي مهم وقطاع اللي خصو تعطيه اهمية، انه الصحة ديال المواطن والصحة ديال دابا. شكون هاد الناس دابا اللي ماتوا، شكون هاد العائلات ديالهم، هادشي شكون اللي يتحمل المسؤولية ديال هادشي؟ هادشي راه كل واحد، كل مسؤول يحاول ياخذ المسؤولية جدية، ويكون الانسان يعني تيدير العمل ديالو عمل اللي هو عمل جاد، ويكون يعني يتحمل المسؤولية ديالو. هادشي اللي كاين. اش بنقول لك، على حسب ما يتتداول يعني ديال الهضرة اللي دايرة وهذاك الشيء، هو هاد مول السناك صراحة حنايا كان هنا السلطات المحلية كان عليهم يدار بيان توضيحي للراي العام باش الناس يفهموا اش واقع. هنا السلطة المحلية وكذلك السلطة يعني الصحية هما كانوا اقرب لهذا الحدث، هما اللي كانوا يديروا بيان ويوضحوا فيه شنو هو المشكل اللي واقع، ماشي حنا اللي بدنا نقلبوا. هادشي راه باين، شي ماكله بايته ولا ماكله ولا كفته ولا شي حاجة الصلاحية ديالها. دابا انا شحال غنبقى نعيا نوصيكم وشحال غنبقى لكم هنا، انا اللي عليا راه كنعطيكم النصائح العامة. على العموم حضيو راسكم، حضيو وليداتكم، ما تنساونيش ب like، ما تنساونيش باشتراك، عندك نزرب على الباطل.